السلام عليكم خاوتي، ما قدرتش نصبر حتى للصباح. اليوم جاوني قطع شكوات من عند الجماعة اللي درت لهم les recherches. Donc كيما راكم عارفين، حنا عندنا موجود عندنا logiciel. ال logiciel هذا اللي موجود عندنا في فرنسا، c'est un logiciel de recherche تاع les décrets de naturalisation بين 1900 حتى 1960. زايد على هذيك، عندنا la base de données complète تاع Pierrefitte وعندنا la base de données complète تاع Nantes. هذه يعني en deuxième partie، troisième partie. حنا رانا متركزين على الجماعة تاع 1900 و 1960، على أساس بلي الكثرية اللي راهم يطلبوا les décrets جماعة les anciens combattants. و les anciens combattants راني درت لهم 40 فيديو، قلت لهم les anciens combattants راهم كي يلحقوا عام 1962، ils ont perdu la nationalité كيما الناس الكل. اخرين داروا لهم دعايات باللي les anciens combattants كي يجاجي في الجيش، c'est bon، c'est un Français de droit commun. لو كان جات الدعاية هذه صحيحه، راهي الجزائر كاملة راهي c'est des Français. شكون اللي ما عندوش جدو في الجيش؟ شكون اللي ما عندوش باباه في الجيش؟ شكون اللي ما عندوش بوي جدو في الجيش؟ شكون اللي ما عندوش arrière arrière grand-père في الجيش؟ على بالكم باللي في الوقت هذاك كان نوعين تاع الفرنسيس: كان الفرنسيس de droit commun اللي عندهم الحقوق كامل، وكاين les Français musulmans. Les Français musulmans، معليش، حنا رانا حكمنا الجزائر، احتلناها، ما نقدروش نقتلوكم كل، لازم راكم عايشين معنا حنا، بصح ما نعطيولكمش الحقوق كيما تاعنا. تسمى قاوري غدوه في وقت فرنسا يحكم عربي، يحكم 10 عرب يقتلهم، قانون ما يطبقش عليه. علاش؟ الاخرين يعتبروا c'est des Français de seconde zone. صح، كاين اللي ضحوا برواحهم، كاين اللي شاركوا في الحرب، كاين اللي ماتوا في الحرب، كاين اللي تقصت رجلو، كاين اللي طرت يدو، كاين اللي طرت عينو. بصح هذه كل ما تاكلش واحد كي طير رجلو، واش يمدولو؟ يمدولو la médaille du courage. ما نعرف واش راه يبخر بها ولا يديرها souvenir ولا. الحاجة الاساسية تاع باش يعطيولو الجنسية ما كانش. الجنسية باش يديها لازم يدير الطلب. عطاو لهم les anciens combattants هادو، عطاو لهم فرد فرصة في وقت جونار، قال اللي شاركوا في الحرب العالمية الاول بين 14 و 18 يحب يسجل روحو باش نعطيو له الجنسيه، يكون عنده نفس الحقوق كيما les Français de la métropole، يتفضل، بصح لازم يمضي. وهذاك الوقت واحد باش يمضي عيب، يقول لك بعدينو. هاد les jeunes هادو اللي راهم يسمعوا فيا، اللي راهم يفتشوا على الامور هادو، سقسيو والديكم، سقسيو ناس الكبار اللي فايتين 60 سنه، يحكيو لكم، يقولوا لكم كيفاش في وقت فرنسا شكون اللي كان يطلب الجنسيه. ما كانش. على بالكم باللي ملي دخلت فرنسا en 1830 حتى ل 1962، العدد تاعهم، هم داروا la mise à jour، داروا التجديد في عام 2020، 31 ديسمبر، في قداش كانوا؟ 7000. هذه هي الحكاية، 7000 من الناس. و les anciens combattants، احسبوا كل عام كان 50,000 اللي عيطوا لهم باش يفوتوا الجيش. احسبوا مدة نتوما من 1830 حتى 1962، كل عام دير فيها 50,000 عبد، عندك 20 سنة فيها مليون. هي راهي قعدت 132 سنة، نقولوا قعدت غير 120 سنة برك، ça fait combien؟ 1 million fois 6، ça fait 6 millions. تسمى في رايكم نتوما les 6 millions d'anciens combattants اللي دخلوا الجيش تاع فرنسا كامل عندهم الجنسية؟ يكونوا شوية واقعيين. هذه c'est pas vrai. هذه راهم داروها لكم دعايه. هاني جاي الموضوع تاعي، باش يرهجوكم ب les faux papiers ويبيعوا لكم الكذب. مالا كيما قلت لكم الليلة ما قدرتش نصبر، طار عليا الناس. كتب لي واحد المخلوق، درنا له تفتيش، قلنا له ما كانش، ومن بعد رجع للطريق ولا قال لي حقا راني شريت décret، عندي décret. قلت له خويا كان عندك décret حنا نقدروا نطلعوا عليه، بالك عمينا عليه، بالك ما شفناش، بالك موش مسجل، المهم حنا نديروا له حل. لكان décret تخدم هذا في الجزائر وما داتوش فرنسا معاه، نقدروا نديروا له l'authentification. L'authentification سما شغل نجيبو ورقة اللي تثبت باللي الورقة هذه صحيحه. بعثها لي، كي بعثها لي درت لكم عليها فيديو قبل، ضربت الاسم تاعو ما كاش. عاود بعت، enfin كان مرا تخدم معايا، بعثت لها قلت لها انت كيفاش هاو السيد عنده décret وكلش من هنا. بعثتو لها même pas 5 minutes رجعت لي قاعدة تضحك، قالت لي mais c'est n'importe quoi ce papier. قالت لي déjà ال numéro هذا de décret اللي مسجل في الكارت خاطي تاع واحد عربي، تاع واحد طلياني. خلاص جبدت لي ال décret الرسمي منا numéro كذا كذا paru au journal officiel. مالا هاد الناس هادو يعطي لك ورقة، الورقة هذيك كاتبين فيها بلي السيد هذا مسجل في نونت، وانت تكتب النونت، نونت يقول لك ما كانش، ويقول لك السيد هذا مسجل في le journal officiel. حنا عندنا la base de données تاع le journal officiel، حنا كي نضربو في ال journal officiel واش نلقاو؟ نلقاو الرقم تاع ال décret هذاك تاع واحد طلياني خاطي تاع العبد هذا ما يجيش خلاص. مالا درت عليه هذه فيديو قبل وكلش، بصح اليوم الموضوع تاع هاد la vidéo هادي معكم نتوما على واش قررت. كنت رايح ننعس parce que لازم العبد يرتاح، قلت bon مازال الحال راهي 9، خلي ندير هذه اخر كرتوشه باش. Donc هذا شغل c'est un appel يا جماعه، يا جماعة اللي شريتو les faux jugements واللي شريتو les faux décrets، راني كي نعطي لكم معلومات راهم معلومات صحاح. كي نقول لكم بلي le décret هذاك c'est un faux، حتى ولو كان تبعثوا لنونت تقول لهم عطيو لي l'original، يقولوا لك ما كانش. فرنسا ما عندها ما دخلها، ما تقولكش الورقة هذه c'est un faux، ترجع لك تقول لك ما كانش. تبعث ال préfet يقول لك ما كانش، ويجي واحد الراعي بالراعي تاع البلاد عنده بيرو بالك الاسم تاعهم يعرفش يكتبو، يجي يتمسخر بك، يجي عندك يقول لك استنى عندي صاحبي درك يفكر لك ال décret. ال décret هذا يحسب فيه كاوكاو. ناس باش يطلبوا les décrets c'est toute une procédure، لازم تكتب SADNF نونت ودير طلب وفيها ملف وتستنى 3 شهر، من بعد قادر يقول لك ما نمتش، لازم هذيك الساعة تطعن وتعاود تبعث لواحد الادارة يسموها la CADA، و la CADA هذيك الساعة يديروا عليها جلسه ويحضر فيها juge ويقراو الملف تاعك، وكي يشوفوك بلي صح كاينه l'affiliation راك تابع للسيد هذا، باش هذيك الساعة يعطوا لك الورقة. هذا الفكرة هذه لازم تصبر 6 شهر. مول شي باش يعطي لك ال décret هذا لازم تصبر له 6 شهر وتفوت على يد اللجنه، وتروح انت عند un écrivain public ولا تروح عند un escroc، يقول لك في يومين 3 4 سمانه يسكروكيك، يدير لك 8 ملايين ولا 10 ملايين ويبقى يتمسخر بيك. Mais il faut pas، يعني نقولها اللي شراو les décrets هادو، سمعت وحنا رانا فيقناهم باللي c'est des faux décrets، صح قطعنا لهم l'espoir بصح ومازالوا يمنوا، مازالوا يتبعوا فيهم. هاني قلت لكم c'est des faux، كتبتوا لي بعثت لكم البيان باللي c'est faux. اليوم اتصل بيا واحد قال لي راني رحت عند l'écrivain public، قلت له رجع لي سواردي، قال لي ما نستعرفش بيك، قال لي est-ce que نقدر نشكي؟ راني رجعت له جواب قلت له تقدر تروح تشكي وتقدر تمد الاسم تاعي وتقدر تمد الرقم الهاتف تاعي، لكان la police بعد يحبوا يعيطوا لي نهضر معاهم ونقول لهم واش نكون، واش نخدم في فرنسا، واش ندير، واش المهنة تاعي، وعندي حتى les preuves تاع ال trafic تاع الناس هادو. قلت له روح واش كاين قبل ما تروح عند la police، اعطي له انذار الاخر. ولا كان ما حبش يامنك، هاو رقم الهاتف تاعي، اعطيه له يعيط لي، ولا اعطي لي الرقم تاعو كي تكون عنده في البيرو، انا نعيط له كي يهز. هتفرج درك تشوف كيف نشطحو، خاطر ما لكان شافها قراصت عليه او ما يخليكش تخرج من البيرو، يقول لك ارواح خويا نتفاهموا، ارواح ارواح ارواح، انني خاطي، انني عندي صاحبي هو اللي يبعث لي الورقة هذه، سما هو راح يمسح كلش. قول له خويا انت اللي responsable، انا صحابك هادو ما نعرفهمش، لكن انت تخلط les escrocs، انني ولد فاميله، انني درت فيك ثقة، رحت بعتني بخردله، خليتني خسرت ملايين وخسرت عوام من حياتي على جال انت باش تسكروكيني في زوز فرنك. مالا الفكرة اللي جات في راسي منو جاي، اي واحد يحب يدير l'authentification تاع الورقة تاعو، ماذا بكم كي تبعثوا لي الورقة تعطيو لي المكان، قال انا الورقة هذه راني شاريها مثلا من بويره من عند فلان، حطك في القائمة. كي يزيد يبعث لي الثاني واحد يقول لي راني شريت من بومرداس، نماركي الاسم تاعو، نلمكم كل مع بعضكم، خاطر ما البيروات هذوم يعرفوا بعضهم، وكل واحد باع 10، واحد باع 15، واحد باع هكا، باش غدوه كي تشكيو كل مع بعضكم كي تبعثوا لي انا نلم لكم les listes. مثلا كاين نقولوا 7 ولا 8 من الناس كامل جابوا لي faux décret من عند فلان، ندير لكم تنسيق بيناتكم، كل واحد فيكم نبعث له 7 نوامر تاع صحابو، باش تقدروا تعيطوا لبعضكم وتجبدوا الورق. انت عندك ورقة، الاخر ورقة، الاخر ورقة. كي تروحوا عند الخامج هذا تروحوا فيه 8 وتخشوا عنده، ولا كان في 8 كي تروحوا عنده، لا كان واحد ولا زوج فيكم تحشموا، لازم يكون واحد فيكم ما يحشمش، طول راح يدخل عليه بالكتبيات يقول خويا رجع لي صور ديال درك. كي تروحوا عنده كي الدولة، كي تروحوا في 8 ثاني يستقبلكم، ماهوش راح يستهزأ منكم. la police كيف كيف، ما عنده ما يدير. هذا هو الشيء اللي نقوله لكم، انا المعاونه من عندي في سبيل الله. Si vous avez été escroqué par ces personnes, envoyez-moi les coordonnées تاع الناس هادو اللي راهم قاعدين يبيعوا لكم في les faux décrets. Les faux décrets راني درت لكم عليها فيديو، قلت لكم جيبوا ورقة تخرجوها من l'offset ولا تخرجوها من ال logiciel. واش اسمك اخويا؟ اسمك عبد الله. تك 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 تك، نفتش على كلمة عبد الله في le journal officiel، نجبد عبد الله، عبد الله هذيك ندير لها l'extraction ونعاود نلصقها في، نغطي عليها، نغطي الورقة هذه، وزيد بزيادة le décret اللي عندك، les faux décrets هادو. على بالك بلي le faux décret هذا كي تروح تمدو la police scientifique كما يسموها هما، الشرطة العلمية، انت راك تقول bien sûr الاخر كي تشكي به يقول لك لا لا الورقة هذه صحيحه، بصح الورقة تاع كي تمدها الشرطة العلمية كي يديروا عليها l'expertise هم يفيقوا باللي تحت الكتيبة هذه تحت اسمك كان اسم واحد اخر يجبدوه. مالا راني la vidéo هذه درت على جال السيد هذا درك هذا وين شكالي ما عندوش 10 دقائق. خويا ما تخاف منه ما والو، هذا وجهه صحيح خامج ما يحشمش، قال لك ما نرجع لك صوردك. سمعت تحب حتى تنعتلو la vidéo اللي راني قاعد ندير فيها، اعطيلو le lien وقول له خش la vidéo واسمع واش قاعد يحكي الراجل. لي بعثتهم لي ils sont faux. عندي la collaboratrice تاعي صح، c'est une مراة كبيرة وكل، c'est une retraitée، اي كانت تخدم معاهم، هي تعرفهم كل واحد واحد. كي نعودو نشكو حنا في حاجة ما نستناوش حنا 4 شهور 5 شهور ولا 6 شهور باش نجيبو المعلومات. هي قادرة بالتليفون تعيط لصاحبتها تسقسيها تقول لها voilà il s'appelle nom prénom date et lieu de naissance et tout, s'il te plaît regarde est-ce que tu peux ce monsieur il existe chez vous؟ سام في البلاصة. Non non, on n'a personne à ce nom. Alors qu'est-ce que je dois en penser؟ Ben, qu'est-ce qu'il faut en penser؟ Il faut en penser باللي ça n'existe pas. Donc على بالي باللي هادو اللي كانوا عده سنوات عايشين من الحرام وعايشين من الكذب، كاين حتى اللي باعوا ديارهم على جال les décrets هادو. نعطي لكم الاسم تاع واحد راهو معروف، كان موجود في برج بوعريريج، انا ما كنتش نعرفو، كي جيت لهنا للجزائر باش سمعت به يبيع les décrets ب 80 مليون ويدير لك CNF بقداش. 2500، 5000، 6000 اورو. كان واحد الوقت كان يطلب 160 مليون، 8000 اورو باش يدير لك une demande de CNF. تروح انت تعطي له 4000 اورو تاع ال décret وتزيد تعطي له 8000 اورو تاع الاخر. شحال راح يدي؟ راح يدي عليك 12000. 12000 راهي 240 مليون. هذا هو الشيء اللي صرا للسيد هذاك اللي راح بيع دارو. نهار فاق شعره شعره راح ينتحر، enfin il a voulu se suicider. المزيه المزيه بو وليدات، il a voulu se suicider. يا اخي جاو la police من هنا، اخي راحوا للسيد هذاك اللي دارو صوردو، هاو في الحبس اليوم وعنده الضحايات بالكيلوات. زاد اتصلت بيا واحد المراه قالت لي درك نشكي به، قلت لها بالعقل ما تشكيش به دركا، خليه نهار هو وين يحط في بالو باللي راح يخرج automatiquement هذاك النهار راح يشكي به باش ما يطلقوش يبقى في الحبس. كي تشكيو به كل مع بعضكم في 10، هو واش راح يدير؟ راح يشارع 10 مرات. من بعد قانون تاع الجزائر، العداله تاع الجزائر واش يدير لك؟ يقول لك انا ندير la confusion. La confusion هذه شغل يلموا القضيه الكل، الكبيره يخليوها له. لكن عنده 10 قضيات كل واحدة فيها 5 سنين، 5 سنين، 5 سنين، شحال راح تولي له؟ 50 سنة. بصح كي يلمهم مادام السيد تملير باب الصوارد الحرام، automatiquement واش راح يدير؟ درك يشوف un bâtonnier يطيش له 40 ولا 50 مليون، يقول له خويا دير لي la confusion، يخدمها له قانونيا 5 سنين، hop يلقى روحو على برا، ça y est، c'est bon. Donc هاد الليله راني باش ما نعطيلكمش، ما جيتش باش نعطي لكم معلومات على les articles de loi وكلش، راني جيت باش pour donner des conseils للجماعه هادو اللي باعوا لهم les faux décrets، اللي باعوا لهم les faux décrets. كاين اخرين على بالي عندهم des faux décrets وما اتصلوش بيا، مازالهم دايرين المنامه في رسالهم بلي les décrets هادو ils sont valables. Les jugements اللي بعثوهم لي باش ندير لهم l'authentification، كاش ما شفتو نتوما un jugement تاع ال tribunal تاع فرنسا يقول لك est naturalisé français بصح numéro décret ما كانش؟ كيف داروا لهم بازغوغ؟ كي تسقسيه تقول له منين جبت ال jugement هذا؟ تقول كاني جبتو معرفه من عند صاحبي، قال لي هاك درقو درق ال jugement هذا عندك لا تنعتو، راني نباصي خاطر ماني جبتو بطريقه غير شرعيه. وهذا الكلمه هذه اللي قاعد يحكي فيها لصاحبه شغل دار له حجره في الصباط، هاك نعطي لك ورقه بصح ما لازمش تسقسي عليها صحيحه ولا ماهيش صحيحه، وهي ماهيش صحيحه. ناس الوقت هذا هم يترافيكيو les cachets عادي، تروح تشري الاخر كعبه بطاطا وكل شيء ينعتو فيهم في يوتيوب كيفاش يترافيكيو les cachets، حاجه سهله، ويحط لك فيها cachet احمر و يدوروا هكا وهكا باش يبان قديم وكل شيء، ومن بعد يقول لك هاك هاني جبت لك فوتوكوبي. ديروا نتوما ثقه في les photocopies. Enfin واش راح نقول لكم؟ En tous les cas جماعه كامل، لاي واحد اللي سمع الفيديو هذه وشرا un décret، يعني نفهم فيكم، شراه ما جابوش يعني على يد الحكومه ولا ما جابوش على يد وكيل دوله ولا نقولوا دير بريه لفرنسا، خاطر باش كي دير بريه لفرنسا انت بيديك، ماهوش واحد يدير لك البريه وتكتب ال Pierrefitte و Pierrefitte يدزو لك وراقيك، هذوك راهم صحاح. كي تكتب ل Nantes تطلب وراقي يبعثوهم لك من Nantes، هذوك صحاح. بصح كي تروح عند les escrocs تاع الجزائر تقول له نحتاج décret، هو قانونيا المده تاعها واش اسمو باش يعطوا لك décret على الاقل لازم 3 اشهر، 3 شهور ولا 4، يجي هو في 4 ايام 5 يعني يقول لك خلي لي التليفون، هو على بالو واش راح يدير. كان اللي يستنى 4 ايام، كان اللي يستنى سمانه، ولا كان تشومر هو يقعد يومين برك، يصبر يومين وعيط لك يقول لك سبحان الله ما حطيتش يعني انا لقيناه. تروح انت عنده تقول له وين راح ال décret هذا؟ يقول لك اخويا ال décret هو موجود، انا نظاما décret تاعك وعندنا واحد في العاصمه garantie. ما يقولكش بويره ولا برج ولا لا لا، يقول لك العاصمه، هما كلش تاعهم في العاصمه. Quelqu'un واصل لاباس به كلش. ها خويا شحال طالب؟ ها خويا ويقول 20. ما عنديش، وشوف ترى ربي يعيشك وساعدني وكلش من هنا، وراكم تعرفوا الفكرة تاع البيع والشراء. يضغط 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 عليه، ولا كان شافوه راح يهرب له ويولي يقول له هيا سيدي خويا واش راح نقول لك، أنا هدرت معاه قال لك لكان عندك 10 جيب لنا 10 ونستناك في 5، انت باين ولد فاميلا يا اخي يقول لك السراق باش باين رابح، كي يعطيها لك ب15 ويقبل عليك 10 ملايين، يقول لك روح ندير لك demande CNF، يدير لك بها la demande CNF ويرفزوا لك CNF، ونهار تروح عنده واش يقول لك؟ يقول لك عندي خبر باللي رايحين يرفزوا لك. تقول له انت علاش رايحين يرفزوا لي؟ يقول لك عندك مشاكل في النقامي تاعك. ما يقولكش باللي هم رفزوا لك خاطر مش الورقة تاعك راهي تسوى 0 0 0. Donc يا جماعة راكم وليتو تعرفوني دركا الله يبارك، راني dépassيت les 1000، دركا راني في 1200 abonnés، وان شاء الله راني نشوف الحالة راهي ماشية وطالعه، وكما قلت لكم راني في اقرب وقت ندير لكم des lives. Donc هاد الناس هادو اللي شراو les jugements واللي شراو les décrets راني موجود. واش كاين؟ نشرط عليكم حاجة واحدة، ندير لكم l'authentification est-ce que صحيح ولا ماهوش صحيح، بصح ماذا بكم بعثوا لي ال numéro التليفون تاع الانسان هذا اللي باع لكم décret، بعثوا لي le nom et le prénom تاعو واش من بلاد يكون، باش غدوه تكون عندي une base de données، تكون عندي ورقة مثلا فيها 70 واحد اللي تكلحوا فيها، دوك 70 لازم نلقى 4 ولا 5 شاريين الورق المزورين تاعهم من عند نفس العبد، باش غدوه كي تحبوا ترجعوا صورتكم ما تروحش وحدك، تروح انت والجماعة هذوك، تروحوا في 3 ولا في 4، ما عنده ما يدير، صوردك يجيبهم بلا كيما يقولوا في هاد الجهة هادي يقول لك بلا النغاس. نغاس، je ne sais pas ce que ça veut dire, mais bon, moi j'entends les gens, ils arrêtent pas de dire ça، كلش ça veut dire بالنسبة لي انا كيما راني نفهم فاهمه، قال لك يجيبهم شغل قوة. Voilà، donc هذه هي الكلمة اللي بغيت نقولها، ونقول لكم تصبحوا على خير، bonne chance à tout le monde، bonne fin de soirée، تبقاو على خير.